خوتي المغاربه، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتكم اوزاد ماروك. خوتي دائما كنجدد لكم الشكر على الدعم ديالكم، المشاهدات ديالكم، البارطاج ديالكم. خوتي اللي جاو جداد في القناه ما تنسوش ديروا ابوني وتبركوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. وخوتي المشاهدين الكرام ما تنسوش ديروا لايك باش تدعموا القناه. الحلقه ديال هذا اليوم 3 اجراءات قبل اعلان الحرب. آخر الأوراق العدائية للمملكة في يد النظام الجزائري قبل إعلانه الحرب على المغرب، حيث هاد الناس اللي مجاورين المغرب، هاد الناس اللي كيسيروا الجزائر اللي مجاورين المغرب راه حماق. راه هاد الجزائر هادي الحكام ديالها راه بحال بويا عمر، نفس الشيء. عندنا حماق، ما عندناش شي ناس اللي عندهم شي ذكيه. ورحنا كنشوفوا هذا الصراع اللي كاين بين الدولتين، اتجاه ديالو راه ماشي لعند حرب مباشر بين الدولتين. غادي نشوفوا كل شيء اخوتي بالتفاصيل باش تفهموا مزيان. هاد الحماق هادو اللي مسيرين البلاد، هاد كبرانات فرنسا، داروا اعلان قرار ديال قطع العلاقات بين الدولتين. رحنا شفنا بان الحداده من بالعام 94 راه ما كانتش شي علاقات بين المغرب والجزائر، وهذا الشيء رحنا تكلمنا عليه. كانوا السفارات محلولين كيخدموا لعند الناس المغاربه اللي مقيمين بالجزائر، وكذلك الجزائريون اللي مقيمين بالمغرب. ورحنا شفنا بان العلاقات ما كايناش، الحداده مبلعه، ما كاينش تجاره قويه بين البلدين، ما كاينش مشاريع ضخمه بين البلدين اللي غادي يمشيو في التنميه لعند الشعب المغربي والشعب الجزائري. شفنا بان القضيه كانت ميته، بلعوا العلاقات الدبلوماسيه، ما تبدل والو. المهم المغرب قال لهم واخا قطعتوا العلاقات، واخا بقينا ساكتين، ديروا اللي بغيتوا. جاو من بعد من المغرب ما جاوبهمش، جاو بلعوا المجال الجوي، بلعوا المجال الجوي ضد الخطوط الملكيه المغربيه، حيث شافوا بان الخطوط الملكيه المغربيه عندها خطوط جويه مع جميع الدول ديال اوروبا، مع امريكا، مع اسيا، مع الخليج. وهما عندهم واحد الشركه اللي فيها واحد الافلاس كبير، المهم الشفاره بطايطاي، المحركات كيتشفروا، الصيانه ما كايناش. ولاد الكبرانات ولاد الكولونيل ولاد الجنرال ولاد كذا هما اللي خدامين تما. المهم كاع اللي عنده شي معرفه مع النظام كنجبرو خدام تما. دابا الجزائر ولات اكبر رومبوان ديال شمال افريقيا عند الطيران، الرومبوان باش يحصروا الخطوط الملكيه المغربيه غويال اماروك، باش ما تبقاش تمشي مباشره لعند تونس فوق الاراضي الجزائريه، كخصها تمشي على البحر الابيض المتوسط. ماشي مشكل، عندنا 15 ديال الخطوط اللي غادي يوقع فيهم هذا المشكل هذا. معليش غادي نزيدوا داك شويه ديال الكيروزين نخسروه. المهم حنا بقينا ساكتين ما قلنا والو. دابا هاد البرطيه ديال السترانج اللي كاين بين المغرب والجزائر، بين النظام الجزائري الفاسد، حيت ما كنهضرش على الشعب مسكين، هو مغلوب على امره، هو باغي يدير الحراك. وهاد الناس هادو باغيين يحرموه من الحريه ديالو، من تقرير المصير ديالو ضد الكبرانات. حيت ما نساوش بان الشعب الجزائري راه مستعمر من 62 ملي طلعوا الكبرانات في الحكومه، وهما غالبين على هذا الشعب هذا وما عاطينلوش الحريه ديالو، وراه مازال مستعمر من هاد الحماق ديال بويا عمر ديال الجزائر. تكلمنا خوتي، دابا بقاو ثلاثه د الحوايج كانوا كيدرسوا يغلقوا المجال البحري، رحنا تكلمنا عليها وكاينه حلقه، سيروا شوفوا ديك الحلقه راهي درتها هذه واحد 3 ايام باش تفهموا شنو بغاو يديروا. المهم البواخر المغربيه ما تبقاش تمشي على البحر ديال الجزائر، ورحنا راه كاينه حلقه متخصصه في هذا الدومين هذا، سيروا شوفوها باش تفهموا مزيان. هذه الاولى اللي غادي يديروا دابا، القرار اللي غادي يوليو يهزوا وهو غلق المجال البحري. من غادي يغلقوا المجال البحري شنو غادي يبقى لهم؟ غادي يبقى لهم فرض التأشيرة على المغاربه. كتسمى المغاربه اللي بغاو يمشيو للجزائر، ولا رجال اعمال، ولا الناس اللي عندها الفاميله تما، راه كاين الناس اللي متناسبين، كاين الناس اللي كتسمى راه الشعب واحد.
راه كاين النسوبيه، كاين اللي عنده عمو تما، كاين اللي عنده خالته تما. المهم هذا الشيء راه كاين. الناس اللي كانوا يمشيو الجزائر في ذاك الخط الجوي الوحيد اللي كان بين الدار البيضاء والجزائر العاصمه، دابا الا بغى يمشي مثلا من المغرب كيخصو يمشي من الدار البيضاء يمشي حتى لتونس، من تونس يولي ديك الساعتين لعند الجزائر. دابا ولاو كيخصهم بغاو يفرضوا التاشيره، هذه الخطه الثانيه، الاجراءات الثانيه اللي غادي يهزوا باش يديروا التشويش على المغرب، حيث هما ماشيين في هذا الصراع هذا. كيخصهم حتى يزيروا، حتى يحرقوا كاع الكارطات اللي راهم في يدهم، كاع الاوراق اللي راهم في يدهم، باش زعما المغرب كيخصو يعتذر وكيخصو يتراجع على داك دعم القبائل لتقرير المصير. ولكن هما راه حنا كنشوفوا بان العمامره مشى لعند نيويورك، دار لقاءات مع اي دوله، غير جبروها جي نديروا نديروا لقاء ويتصوروا وكذا. والملف الوحيد علاش كيخدم غير على الصحراء الغربيه المغربيه. البوليزاريو تقرير المصير مشى شاف غوتيريس، قال له كيخص تكون مفاوضه، ديروا مفاوضه بين الطرفين زعما المغرب والبوليزاريو. المغرب ما عمره ما غادي يتفاوض مع البوليزاريو، المغرب ما معترفش بالجمهوريه الوهميه اللي نتوما درتوا، اللي صنعتو تما، ولدكم غير شرعي اللي صنعتوه ومسلحينه وكتدافعوا عليه في الدبلوماسيه ديالكم. والملف الوحيد القضيه الوطنيه الاولى وهي الصحراء المغربيه عندكم. نتوما وليتوا اكثر من المغاربه في الدفاع على على الصحراء المغربيه. المهم نتوما كتمشيو الملف الوحيد. شفتوا غوتيريس هضروا على الصحراء المغربيه، شفتوا جنوب افريقيا كذلك، شفتوا فرنسا كذلك. اللي ما تلاقيتوا معاه اي دوله اوروبيه ولا اسيويه ولا افريقيه ولا امريكانيه، المهم امريكيه، المهم نتوما الدوسي الوحيد وهو البوليزاريو. بغاو يفرضوا التاشيره على المغاربه باش من يدخلوا الجزائر كيخصهم يطلبوا التاشيره وكذا وكذا باش يصعبوا الامور. ولكن الورقه الاخيره اللي غادي يستعملوها قبل اعلان الحرب وهو المسيره السوداء الثانيه. دابا خرج واحد الناس المستشارين وكذلك في النظام الجزائري عندهم واحد البلاصات عاليه في النظام الكبرانات، اللي بداو كيقترحوا بان طرد المغاربه كيف 75، كيف داروا في 75. كاع المغاربه اللي كاينين فوق الاراضي الجزائريه غادي يشدوهم ويرميوهم في الحدود، كيف دار هاد بوخروبه المقبور بوخروبه في 75. جواب اللي دار على المسيره الخضراء اللي دارها الحسن الثاني. من الحسن الثاني الله يرحمه مين مشى دار المسيره الخضراء باش نحرروا الاراضي ونجريو على الاقاليم الجنوبيه ديال المغرب، الصحراء المغربيه، ونجريو على اسبانيا، المستعمر الاسباني، هو تقلق تنيرفا ومشى شد كاع داك المغاربه في ديسمبر 75. مشى شد كاع المغاربه يوم عيد الاضحى اللي بقاو السقيطات معلقين تما، شد الناس، فارق الراجل على ولادو ومرتو، فارق الولاد على امهم، فارق الولاد على باهم. المهم الام الا كانت مغربيه كانت كرميوها ويخليو الولاد تما، والا كان الاب مغربي كذلك. المهم ولا كانت اسره مغربيه بالولاد بالنساء بالدراري بكل شيء كتسمى كيشدوهم وصردوهم، عمروهم في الترانات، عمروهم في الكيران في الكاميونات وشدوهم ورماوهم. مازال للان ليومنا الان ما عطاوش الحقوق لهاد الناس هادو، داو لهم المنازل ديالهم. كاين كيسميتو دي تيموانياج، الناس كيقولوا النهار فاش كانوا كيشدوهم ويرميوهم عند الحداده، قال لك كيطلعونا في الكاميون ولا في الكار وكنجبروا جيراننا الجزائريين كيبداو يشفروا الفراش ديال الدار. قال لك كنشوفوا السدادر كيخرجوا، البوناج، البوطه، المهم كاع اللي كان داك الجيران ديالهم من كيشوفوا السلطه الجزائريه هزت داك المغاربه دارتهم في الكار باش يرميوهم في الحداده، داك الجيران ديالهم كانوا كيدخلوا للديور ويشفروهم وما مازالين تما في الكاميون، مازال عاد ما داوهمش الحداده وكانوا كيشفروا لهم الحوايج. والان كاع الاراضي ديالهم والديور ديالهم وكاع داك المنازل ديالهم مازال الان الجزائر ما خلصتش هاد الناس هادو اللي رماتهم على الحدود المغربيه. وهذا الشيء ضد المسيره الخضراء، جواب على المسيره الخضراء اللي دارها الحسن الثاني الله يرحمه. ولكن الحسن الثاني بذكائه و
الدبلوماسيه ديالو، هو قال عند السلطه كامله ودار خطاب باش المغاربه ما يتعداوش على الجزائريين المقيمين في المغرب، وكذلك نتهلاو فيهم وحنا ما غاديش نجريو عليهم، وإلا شي واحد تتعدى على داك الجزائريين المقيمين في المغرب داك الوقت يتعاقب، يمشي للحبس. باش تشوفوا الفرق اللي كاين بين النظام الجزائري والنظام الملكي المغربي. دابا هاد الكابرانات، هاد جمهورية البنان وشنقريحة، اعلان الحرب من غادي يكملوا هاد الاوراق هادو؟ الى داروهم، الى قطعوا المجال البحري، الى فرضوا التاشيره على المغاربه، الى شدوا المغاربه اللي كاينين في الجزائر يرميوهم للحدود، يعاودوا المسيره الكحله، المسيره السوداء اللي دارها بومدين ذاك الوقت بوخروبه في 75. ديك الساعتين غادي يديروا اعلان ديال الحرب، والاعلان ديال الحرب ما غاديش يكون مباشر شاملا بين المملكه المغربيه و نظام بويا عمر ديال الجزائر، نظام الحماق. غادي يكون وراء البوليزاريو، والحرب غادي تكون هنا في الصحراء المغربيه في الاقاليم الجنوبيه، حيث غادي يتخبعوا مور المرتزقه، يصيفطوا المرتزقه للحرب، وهما الجيش ديالهم غادي يتخبى تما باش ما غاديش يدخلوا في حرب شامله مع المملكه المغربيه، حيت راهم خايفين بان المملكه المغربيه بقوتها العسكريه دابا، بالتوافق التكنولوجي العسكري، راهم عارفين راسهم غادي ياكلوا العصا، خايفين باش ما يخسروش الحدود الموروثه على الاستعمار ويخسروا الصحراء الشرقيه. حيت لا ناض حرب بين المغرب والجزائر، احنا عارفين المغاربه، راحنا عارفين النفس اللي عندنا على الدفاع ديال الوطن ديالنا، راه اي مغربي غادي يهز السلاح والمباشره غادي ندخلوا مباشره نرجعوا الاراضي اللي شفرتها فرنسا وعطاتها للجزائر ورسمت بها الجزائر، غادي نرجعوا الصحراء الشرقيه المغربيه المحتله. هما داكشي علاش غادي يعلنوا الحرب، يكون اعلان من عند البوليزاريو، غادي يعاونوا البوليزاريو باش تكون حرب في الصحراء المغربيه، باش ما يكونش حرب شامل بين المغرب والجزائر عبر الحدود اللي ماشيه من الشمال الى تندوف. واخا هاد الشيء غير باش يكون على بالكم، هما خايفين من هاد الشيء هذا، وما غاديش يقدروا يديروا اعلان ديال الحرب. شفناهم اخيرا رجعوا لعند المنطقه ديال بوعرفه ديال فيكيك، وبغاو يناقشوا واحد الحدود تما، ولكن المملكه المغربيه العسكر ديال المغرب قال لهم هاد الحدود حنا ما معترفينش بهم، واذا بغيتوا نناقشوا هاد الموقف ديال داك 4 كيلومتر ديال داك الطريق ديال بوعرفه، كيخصنا نناقشوا كاع هاد الحدود اللي مازالين ما مضيناش عليهم، لا المغرب لا الجزائر مازالين ما متفاهمينش على هاد الحدود. تما هما مشاو غضبانين، ما بغاوش يحلوا الملف ديال الصحراء الشرقيه، حيت الا بغاو يتناقشوا ديك الساعتين غادي نحلوا الملف ديال الصحراء الشرقيه، والوثائق راهم مغربيه ديال المغرب، فرنسا معترفه، عندنا الوثائق بان تندوف مغربيه، عندنا كاع داك الوثائق اللي سنياها داك الوقت فرحات عباس اللي داروا عليه الانقلاب. فرحات عباس اللي كان هو راجل عندهم، اللي كان في السلطه المؤقته ديال الجزائر، غير شدوا الاستقلال داروا عليه الانقلاب هذا العسكر باش ما يرجعوش الصحراء الشرقيه، وحنا عاوناهم في تحرير البلاد. كيف حنا معاهم، وكاين شهداء مغاربه وعاوناهم بالمال بالسلاح بكل شيء، وكانوا كيتخبوا عندنا في وجده وفي كاع ديك المنطقه الشماليه، ويمشيو يحاربوا فرنسا، ولكن نكارين الخير. شكرا لكم اخوتي على هاد المتابعه ديالكم على هاد الحلقه، نتمنى تكون عجباتكم، وبغيت نوضح لكم هاد المساله ديال الصراع، وهاد الصراع ما كيبشرش بالخير. نتمنى السلامه، وعاشت المملكه المغربيه من طنجه الى القويره، والى اللقاء في حلقه قادمه ان شاء الله.